خمس لاعبين عراقيين مظلومين اعلاميا، تعالوا ويانا. بالمرتبة الخامسة اللاعب العراقي بوتان الأمين، صاحب ال 17 سنة، يلعب بالدوري الإنجليزي الدرجة الأولى مع فريق سويدن تاون. كل لاعب يسجل جول أو جولين. مع هذا كله المدرب عماد محمد ما عاجبه هذا اللاعب. بالمرتبة الرابعة اللاعب الموهوب ماجد، صاحب ال 19 عام، يلعب مع هامرابي السويدي. كنا شفنا مهاراته وإبداعه ويا فريقه، لكن يجي للمنتخب العراقي يقعد دكة 90 دقيقة. بالمرتبة الثالثة اللاعب المهاري الجناح بيتر كوركيش، كنا شفنا أهدافه ومهاراته ويا الدوري العراقي ولمساته الساحرة، لكن كاساس يجيبه للمنتخب يلعب 10 دقائق، مرة دفاع ومرة شمرة ظهير ولاعب يلعب. بالمرتبة الثانية المهاجم العراقي باشاغ عبد الله، لاعب جاي يقدم كل ما عنده بالدوري العراقي، يساهم، يصنع ويسجل، وآخر شيء يستبعد دائما من قائمة المنتخب العراقي، وأحسن من هواي مهاجمين بالعراق. بالمرتبة الأولى اللاعب الفنان النجم محمد قاسم، يستاهل أن يلعب ويا المنتخب العراقي، تعرض للظلم بالفترة الأخيرة.